أهلا ومرحبا بكم. نجاة الفريق شنقريحة من محاولة اغتيال ثانية في الناحية العسكرية الثالثة ببشار. إليكم التفاصيل. منذ أن تولى الجنرال شنقريحة حكم الجزائر وهو يعرض لهم سلسلة لا نهائية من المخاطر، فإثارة الخوف في جدول أعمال شنقريحة اليومي شيء ضروري، فكل يوم خبر القبض على الإرهابيين، وكل يوم خطاب عن العصابة تريد تركيع الجزائر رغم أنه هو زعيم العصابة، وكل يوم إعلام الجنرالات يحذر الجزائريين من أن تكون مثل دول الجوار ليبيا ومالي. فالخوف الدائم هو مستشار سيء عند إدارة الأمور الشخصية، وأسوأ من ذلك بأضعاف عند إدارة شؤون الدولة. ولكن من الناحية السياسية فهذا أسلوب ناجح جدا، خاصة بالنسبة إلى حاكم مثل شنقريحة يريد إسكات الشعب في الوقت الذي يقوم فيه بهدم الديمقراطية بنفسه. ولأن قائد الأركان نائب وزير الدفاع الفريق شنقريحة يتخبط ويعيش في رعب دائم وخوف، وخاصة بعد تسريب تفاصيل عملية تهريب زعيم البوليساريو إبراهيم غالي بن بطوش للعلاج في إسبانيا، حيث أصبح يخاف من انقلاب عليه أو قتله في أي وقت كما قتل هو القائد صالح، لدرجة أنه أصبح يستعين بشخص لتذوق الطعام قبل أن يأكله، خوفا من أن يتم تسميمه، خصوصا بعد محاولة الاغتيال الأخيرة في الناحية العسكرية الثالثة ببشار التي نجا منها بأعجوبة على يد مجموعة من الضباط استغلوا فرصة مدهم بالذخيرة الحية أثناء المناورات حسب عدة مصادر. كما أقدم الجنرال شنقريحة على إنهاء مهام العديد من الموظفين في ديوانه، وأطلق أكبر عملية تحقيق في مديرية الأمن الداخلي ومكافحة التجسس وإقالة عدد آخر من كبار الضباط. كما أن الجنرال شنقريحة تدخل في الجهاز القضائي، فقد ألغى التقاليد التي كان القضاة الكبار بموجبها يعينون وفقا للقانون، وبدلا من ذلك عمل على تعيين المقربين والمؤيدين له، بالإضافة إلى ارتفاع عدد المواطنين المعتقلين. كما يستعد كذلك لإجراء تغييرات واسعة جدا في مجال الإعلام، حيث سيطيح بقيادات ويولي أخرى مناصب قيادية. وأكدت المصادر أن الجنرال شنقريحة لم يعد قادرا على تقبل ولو القليل من النقد، بل يريد أن يشاهد الإعلام الذي يتمناه إعلاما داعما له، لا يعارض ولا يناقش، ويكتفي بتأييد كل ما يقال من دون حتى شرح التفاصيل أو السؤال عن أمور قد تبدو مثار جدل. لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة لتتوصل بكل جديد. شكرا لكم.